Choose your battle، شو معناتها؟ Simply اختار carefully المواقف وال conversations والمعارك اللي انت تحب تخوضها، على خاطر ساعات there is a choice between المعارك اللي تخوضها وال inner peace نتاعك. وقت اللي كنت صغيرة كنت نحب ندخل في كل شيء، كل conversation لازم يكون فيها عندي رأي وعندي موقف، على خاطر في فكري أنا إذا كان ما نعطيش موقفي وإذا كان ما نعبرش على رأيي معناتها أنا ضعيفة شخصية. أما هذا كله مش صحيح، على خاطر كل معركة تخوضها وكل conversation تدخل فيها باش تنحيلك من ال energy نتاعك. هذاك علاش نحبك تسأل روحك ديما السؤال هذايا قبل ما تخوض أي معركة ولا أي conversation: يا لندرا الحكاية اللي باش تدخل فيها وباش تعطي فيها رأيك مش تهمك من هوني العام؟ كان yes, of course، خوضها وبرا اعطي الموقف نتاعك ودافع على مواقفك وشد صحيح. اما اذا كان ال conversation لا تزيدك لا تنقصك، لا توا لا غدوه، فك عليك، فوتها واعمل حاجة اخرى تصلح في وسط حياتك.